مزار السيدان ياسر وناصر أبناء الإمام الكاظم عليه السلام. الروايات الموجودة مشهورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بعد ما وصلنا اليوم إلى معبد السيدان الجليلان ياسر وناصر أبناء الإمام الكاظم عليه السلام. نحن الآن جالسون للاستراحة قليلا، ثم بعد ذلك نتجه إن شاء الله إلى مدينة طرقبة، وراح نشاهد أحد أبرز الأسواق الموجودة في مدينة طرقبة. أكيد راح نصور هذا السوق أكيد مع بعض المسافرين، وأخوي علي أبو غدير أيضا متواجد ويانا ضمن الرحلة. الحمد لله رب العالمين. تشاهدون إن شاء الله المناطق الجديدة اللي راح نصورها إن شاء الله مستقبلا بالتتابع. فقط احنا نحتاج من عندكم شنو هو الاشتراكات واللايكات والاعجابات بالقناه. شو تقول يعني خصوصا نص ارباح قناه من الايتام؟ والله بارك الله فيك ابو محمد، ومشكور وسهلا وناس طيبين وسلام محمد وامك مثل العسل. الله يحفظك. انسان سهل امانته ورسوله. الله والله وعلى المرام، وين ما تريد وين ما يعجبك على لسانك هو خطير خادم يصير لك، يعني حقيقه خجلنا بخيرنا. اذا احنا ننقل حقيقه، يعني مثلا اليوم احنا منو اللي يعني يودي المسافرين للغرف الخطوط؟ لا هو يعني تعجبت، يعني ما يرتاح ما ينام اذا مو يشوف المسافر. والله هاي حقيقه ما تعرف. والله يعني لما انا ارجع يلا شوي احس انه راحة المسافر عنده اولا قبل كل شيء، وبعدين يفكر. رغم احنا ما نطلب انه المسافر يرضى عنا وما يرضى عنا بغض ما، بس هو عمله جاي يتكلم، يتكلم وجاي يوثق اللي جاي يصير، واحنا ما مجبورين. طبعا
بالمناسبة احنا اليوم 10 يعني ما جاي يتحدث من اليوم الأول والثاني والثالث، اليوم 10 يعني يوم 10. صحيح. الله يعني يحفظك. الاكل اليوميا برنامج جديد، وقايات جديد. احنا الان دائما كنت اتكلم واقول انه انا اسمي زيارات خاصه، يعني ما انصح يعني كانسان يتونس ويجيب عائلته ويتونس، انما انصحه بالرحله الخاصه. هي الرحله الخاصه مو نفس التكلفه مال الرحله العامه، لكن شنو اللي يفرق؟ يفرق انه لازم يكون العدد من عنده، يعني يكون اقل عدد 10 نفرات حتى نستطيع ان نقيم برنامج كامل متكامل بالمناطق اللي هو حسب قدرته حسب استطاعته الوصول لها، وليس من ضمن برنامج يعني يجبر على تنفيذه او الاستمرار به. كلام مضبوط، عين الصواب. نتمنى لكم ويانا ان شاء الله رحله سعيده، امين يا رب العالمين، زياره مقبوله بحق محمد. ان شاء الله.